السلام عليكم حبيباتي عزيزاتي، كيف دايرين؟ نتمنى نلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله غادي نديرو وصفه رمضانيه بامتياز، يعني ملكه المائدة المغربية هي الحريره. انا غادي نديرها للعشاء، وقلت علاش ما نشاركهاش معكم، حيت كل مرة كنقول نحط الحريره المغربية وما كتبش. هذا فين كتب. المهم الحريره كتختلف في المغربيه، نفس الحريره ولكن كتختلف في المقادير وفي الطريقة من مدينة لمدينة ومن جهة لجهه. حنا في الجهة الشرقية هذه هي الطريقة تاعنا اللي كنديرو. المهم انا عندي هنا واحد الكميه، غادي ندير عندي كوكوط تاعي كتهز شي 5 لتر، غادي ندير كوكوط تاع الحريره. صافي البنات، والاخر والعبار كيبقى على حسابكم نتوما وعلى حسب الكمية اللي غادي ديروا، تقدروا تزيدوا تقدروا تنقصوا. المهم غادي نقول لكم بصفة عامه، عندي هنايا حريره بلا مطيشه راه ما غاتقدروا ديروها. عندي هنايا مطيشه، عندي هنا زلافه ديال المطيشه. المطيشه هي العادية هذه، حنا كنقولوا لها طوماطيس ولا هنا كتباع زوينة بحال كديري هي العاديه، كطحنيها وكترجعيها بحال هكا. يعني ضروري طحنوا المطيشه. انا عندي زلافه حيت كتعجبني تكون حمراء، تكون حامضه. علاش كيسميوها في مناطق كيسميوها الحريره الحامضه. عندي هنا زلافه، عندي هنا tomate concentrée، عندي هنا congelée ما عنديش طريه. عندي هنايا تقريبا شي نص زلافه تاع الحمص، والحمص تا هو كيختلف، كاين في المناطق اللي كيديروا القشرة وكاين اللي كيخليوه صاين. حنا كنخليوه صاين، وكاين اللي ما كيقدروش على القشرة نتاع الحمص يقدروا يفسخوه ويقلعوا له القشرة تاعو يستعملوها هكا. عندي هنا كمية قل من الحمص تاع العدس. عندي هنا بصله مشلضه، انا عندي بصله صغيرة حيت الحريره ما كتحتاج بزاف البصله. عندي هنا قطيعات تاع اللحم البنات، هنا عندي البقري، تقدروا ديروا الغلمي، تقدروا ديروا البقري، تقدروا تزيدوا la rame مازال حيت كيعطيو البنه. واللي عندها ال caldo تاع اللحم متوفر عندها دير غير caldo. انا اللحم ما كنديروش في الايام العادية، انا بغيت ندير لكم يعني الحريره الاصيلة المغربية الحقيقية الاصيله، وحيت انا كنبدل فيها بزاف يعني في اليوميات ديالي. صافي البنات، هذه الطريقة الاصيليه تاع الجهة الشرقية بالضبط ديال جهتنا، جهة بوعرفه تندرارة، كنديروها بهذه الطريقه. جهة اقليم فيكيك اللي ما كيعرفش المنطقه. المهم عندي هنايا الربيع خاص يكونوا ثلاثة ديال الانواع، انا كندير غير جوج، كل واحد وكيفاش. انا القزبر ما كنديروش، اللي كيدير القزبر يزيد يدير كمية ديال القزبر. انا عندي هنا زلافه ديال المعدنوس، المبتدئات اللي ما كيعرفوش المعدنوس، ها المعدنوس شفتوه، شوف كي داير، شوفوا الخضرة ديالو، النواره نتاعو كي دايرة، الورقة نتاعو كي دايرة، كتكون مختلفة على القزبر. القزبر كتكون شوية بحال مدورة بحال وصغيره على هذه. هذا هو المعدنوس البنات. البنات المبتدئات ما تقوليش كلشي كيعرف، راه كاين اللي ما كيعرفش. عندي لاله هنايا، هنا قلت لكم هنا عندي كرافس، هنايا كمية وفيه ديال الكرافس مقطع. هنا معدنوس تا هو كمية، غادي ندير النص ديالو في الاول والنص تاع ندور الحريره. عندنا هنا ها هو الكرافس، اللي ما تعرفش الكرافس البنات، ها هو الكرافس، كتكون الورقة تاعو كبيرة وغليظه، هذا هو الكرافس، وكيكون العمود تاعو حتى هو غليظ. ها هو هذا الكرافس البنات اللي ما تعرفوش، سيروا عند الخضار ولا عند الاخر قول عطيني كرافس غادي يعطيوكم كرافس. هنا قلنا بصله صغيرة، تقدروا تنقصوا من الكمية، البصله ماشي مهمة بزاف في الحريره، تقدروا ديروها معلقه كاع كتكفي. هنا نجيو للعطريه، عندنا هنا قلنا هنا مغسول هذا العدس، هذا مفزك بنهار قبل، كلشي واجد. عندي هنايا هذه الشوربة الرقيقة fideos، fideos ما finos، كاين اللي كيدير الغليظ gordos، fideos gordos، انا كندير finos، ما كيعجبنيش gordos، كيعجبني هذه الرقيقة. تقدروا ديروها، تقدروا دوروها بهذه بشعريه، تقدروا دوروها بهاد الشعريه، تقدروا دوروها بهذاك بالروز. اللي ما بغاش يدور ما يدور حتى شي حاجة، يدورها عادي غير بالفرينه. عندي هنا البنات الفرينة ما حطيتهاش، ها هي الفرينة، غادي ندير 4 ولا 5 ديال المعالق نفزكم في الماء يكونوا واجدين. وهنا نجيب العطريه، ها هنا العطريه، ها علاش قلت لكم في المنطقة باش كتميز. حنا الجهة الشرقية الحريره اللي ما داروش فيها كروية وكبابه وكرويه، هادو كبابه وكرويه راه ما درتي والو، ما كيبغوش الحريره بلا كروية وكبابه. غادي تقولوا لي شنو هي هاد الكبابه؟ الكبابه هي هذه دايرة بحال الابزار، شفتوها دايرة بحال الابزار، وهي كبيرة على الابزار، على حبه كحلة على الابزار، شفتوها كتكون كبيرة بين القهوة وبين الابزار. هذه هي. انا غادي ندير غير راس معلقه، تقدروا ديروا نص معلقه باش الا بغيتوا اللون يكون عندكم foncé، يعني اللون يكون foncé، الا بغيتوا اللون marron foncé يكون بني يكون قاصح شوية زيدوا ديروا نص معلقه. وعندي هنا راس معلقه ديال الكروية كبابه، وكان شي مناطق هادو ما كيديروهمش، كاين اللي كيديروا واحد فيهم، هذه ما كيديروهاش. الجهة الشرقية معروفة بهذه كروية، انا كنخلطها بيناتهم. هنا عندي واحد شوية، هنا راس معلقه ديال القرفه حتى هو كاين اللي كيديروا كاين اللي ما كيديروش. هنا معلقه صغيرة ديال سكينجبير، هنا نص معلقه وافيه ديال الخرقوم، تقدروا تعوضوه بالزعفران. انا ما كنبغيش نقوي الخرقوم باش ما يعطينيش واحد المذاق بشكل الحريره ولا المأكولات اللي كندير. عندي هنا نص معلقه ما وافياش ديال الابزار اللي هو حبه كحلة الابزار البنات، والفلفل الاسود. عندي هنا مليحة، عندي هنا معلقه تاع الملح صغيرة، والملح تقدروا تزيدوا تقدروا تنقصوا على حسب. وهنا عندي طامة تاع البنه نتاع هنايا ديال الغلمي، تقدروا ديروا ديال البقري حيت انا دايرة البقري ما عنديش ديال البقري، درت بلاصة ديال الغلمي. الا ما عندهمش ديال الغلمي ديال البقري تقدروا ديروا ديال الخضرة. انا في الايام العادية كندير غير ديال الخضرة، وكتجي حريرتي كيقولوا زوينة والله اعلم، ماشي نحكم عليها حيت حريرتي. يلاه البنات غنمشيو نقادو امورنا ونبداو في الفيديو. انا رجعت البنات، غادي ندير واحد المعلقة تاع الزيت والحريره. الحريره تاع الزيت ماشي مهم بالنسبة للحريره، تقدروا ديروا معلقه صغيرة هذه انا صافي. ولا كانت اللحم فيه الشحمه تقدروا تستغناو عليها، ماشي ضروري، يعني ماشي فيها ما عندهاش اهمية. عندي هنا واحد القشرة تاع زيت الزيتون، يعني معلقه بين زيت الزيتون وزيت العادية. عندي هنا بصيلتي، انا ما كنشحرش بزاف، غادي ندير هنا الثومه، هنا الطماطم، كندير المقادير دقه واحدة. اللي عندها البنات الحمص ما كيطيبلهاش دغيا وكيطيب لها العدس، دير الحمص طيب نص طيبة عاد طرمي العدس. انا لا، عاد بلا نقول انا كندير كلشي دقه واحدة وكنسد عليه. عندي هنا نص الكمية نتاع العدس. العدس من الاحسن ما يكونش هذاك اللي فيه القشرة، ما كيجيش زوين، كيبقى فيه غير قشور. عندي هنا العطريه كاملة ديالي اللي قلت لكم. دابا انا نعاود لكم: مليحه، الابزار او فلفل اسود، خرقوم او عرق كركم، انا سكينجبيره وجنزبيل، قرفه، قليل من القرفه، راس المعلقة ديال القرفه. وعندي هنايا كرويه، كبابه وكرويه، هنا راس معلقه، راس معلقه. اللي ما عندوش يقدر يستغنى عليه، ماشي ضروري، ولكن كل منطقة واش كتميز. هادو هما العطريه اللي كنتميزوا بهم ديال الشرقيه. وكاين اللي كيدير في الاخر كيدير بيضه، شي بلايص في هذيك الجهة الشرقية نيت، شي بلايص كيديروا بيضة في الاخر، كيدوروا بها الحريره فاش كطيب الفرينه، كيديروا بيضه. غادي ندير، عندي هنايا زلافه نتاع، يعني نص زلافه ديال الحريره ديال هذا ديال الكرافس او مقطع. اللي بغا يزيد الكمية مزيان، هو الربيع كتجي زوينة في الحريره. وعندي هنايا نص زلافه ديال معدنوس، واللي ما بغاش يدير معدنوس مع قزبر، انا ما كنديرش قزبر، كندير معدنوس. كل واحد كيفاش كيدير الحريره. صافي البنات، غنشد بحال هكا، نخلط جميع المكونات. عندي هنا الضامن تاع البنه باش ما ننساهاش. انا عندي هنا ديال البكري، ديال الغلمي، ما عنديش تاع البكري، هذا ديال المغرب، حيت هنايا كاين ديال ماشي حلال، ما كنجيبوهمش، كنديرو ديال الخضرة وتاع الحوت. نجيب الماء باش نمرق، عندي الماء سخون، غادي تذوب، نخلطو بحال هكا. صافي، كنمرقو البنات. اللي عنده العظومة يزيد العظومه، واللي ما باش يدير لحم يكتفي بالضامن تاع البنه، حيت كل واحد والامكانيات تاعو، كل واحد وشنو كيبغي. انا كندير ديال الحريره الاصيليه، وانتم تقدروا تنقصوا وتزيدوا. خاصكم فيها كمية كثيرة ديال اللحم، انا داكشي اللي كان متوفر عندي. تقدروا ديروا زلافه بحال هذه، زلافه تاع الحريره تاع اللحم، حيت كتعطيها اللحم، اللحم كتجي بنينه لذة. ضروري يا غادي نمرق، حيت انا ما كنخليش بصراحة كاع الاغلبية ديال الوقت ما كنخليش. هذه ما خليتها لو التصوير غير شوية بحال هكا شحال. صافي البنات، بحال هكا غادي نسد على حريرتي حتى كطيب ليا الحمص والعدس. انا كندير كلشي، قلت لكم اللي ما بغاش يقدر يدير الحمص ومن بعد يدير العدس. وكاين شي مناطق، شي بلايص كيزيدوا فيه الفول، حتى هو كيجي زوين بصراحه، فول يابس حتى هو كيجي زوين. صافي البنات، غادي نسد على الكوكوط ونرجعو فاش طيب. ندير ما سخون دغيا، غادي ندير تقريبا شي 20 دقيقة ولا نص ساعة ديال الطياب طيب، وانا معكم نكملوا الفيديو. السلام البنات، انا رجعت، انا درت كوكوط. دابا غادي نقادو فرينه الدقيق العادي اللي كنعجنو به، ماشي شي دقيق spécial. هذه غير الحريره الاصيليه العاديه، ماشي ديال الريجيم، ماشي ديال. عندي هنا غادي ندير المعلقة الاولى، المعلقة الجوجه، المعلقة الثالثه، المعلقة الرابعة والمعلقه الخامسه. ندير خمسه، يعني تقريبا نص زلافه البنات، شفتوا نص زلافه تقريبا تاع فرينه. ويعني غادي نخلطوها بالماء البارد وغادي نبقاو فاش غادي نخوي غادي نشوفوا الا زادتنا كفاتنا هي هذيك، ما كفاتناش غنزيدو. صافي البنات، دابا غندير واحد الكاس تاع الماء بارد هنا ونخلط غير الماء البارد بحال هكا، نخلط بالفرشيطه باش ما تبقاوليش كويرات. اللي ما بغاش يخلط باليد يقدر يخلط بالخلاط. هكا دغيا تكون عندنا واجدة ودغيا كتوجد ودغيا كتذوب، ما كيبقاوش دوك الكويرات. بحال هكا بالفرشيطه احسن من المعلقة البنات. كاين اللي كيدير القرعه، كيديرها في القرعة وينخضها، كاين اللي كيديرها في ال mixeur. كل واحد وطريقته، كل واحد باش تولف يخدم. صافي البنات، غادي نخلطوها بحال هكا ونخليوها اللي كطيب لنا الحمص تاعنا. غادي تكون دابو دوك الحبيبات اللي باقيين، يعني كنوجدها ونخليها. انا زيد طريقتي في الحريره، الحريره التراث المغربي الاصيل، حتى البيت المغربي ما كيقدرش يستغنى على الحريره صراحة. صافي البنات، غادي نخليها هنا حتى بلاتي، عاود نحركها، خليها تطيب ليا الحمص. السلام عليكم، انا رجعت. دابا غادي نشعل نحل الكوكوط تاعي وغادي نشوف واش كاين. ها هي طابت، شوفوا الحمص واش طاب، ها هو طايب، واش راه طايب. دابا غنشعل عليها، غادي نزيد الماء سخون البنات. بحال هكا، شفتوا اللوين هنا بدا كيبان اللون، شفتوا اللون، ها هو الحمص طايب، العدس كذلك. غنزيد واحد الكمية ديال معدنوس ربيع، كان عليا داك ندير نص نص ولكن نسيت درتها كاملة، معليش. كنبقاو نحركو الحريره البنات، هي التحريك. انا دايرة جوج بيضات يتسلقوا، التحريك مستمر. هنا البنات شفتوا راني اللي حركت قبيلة، فرينه مع الماء، solamente harina y agua, agua fría. Ya está. Ahora vamos a empezar a darle vueltas y vueltas. مرة مرة نهضر معكم بالصبليونية، حيت الحريرة كيبغيوها الصبليون كيموتوا ليه. Vamos a echar agua harina, agua con harina. بسم الله. Y vueltas y vueltas y vueltas y vueltas hasta llegamos el punto de la harira. Un bol de agua con harina. يلا البنات، غنبقاو نخلطو بحال هكا ونشوفو القوام تاعها. الا كان خاصها نزيدو، كانش خاص هو هذا. Mover y mover y mover, vueltas y vueltas, sin dejar de mover, si no se pega la harina en el fondo, o si se pega se quema, ¿vale? No hay dejar de moverla, no podéis ir a ningún sitio hasta terminar la harina. Cuando se apague el fuego ya está, se puede ir. Si no, ahora no. Ahora hay que mover y mover. Ya está, ya no voy a echar más harina. Eso es el punto que quiero yo, ¿vale? No es gorda o no es ligera. A medias. هذا هو البنات القوام اللي بغينا، ما كتجيش ثقيله وما كتجيش خفيفه. هاكا انا كوكوطه عارفه لها العبار تاعها، وانتم ثاني كيبقاو على حساب كوكوطاتكم ولا الاناء اللي غطيبوا فيه. كاين اللي ما كيطيبش في الكوكوط، كيطيب في المرميطه. شفتوا اللون كي كيعطي هذاك كبابه ولا كرويه؟ شفتوا اللون اللي كيعطيها؟ يولي marron. راه درتي راس المعلقه. اللي بغى اللون اكثر من هذا، شفتوا الحيمات هما طايبين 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 ما شاء الله. طيبتها شي نص ساعة ديال المكانه، دورت الحمص، ودابا غندورو عاوتاني واحد نص ساعة اخرى ولا 20 25 دقيقة على حساب. نبقاو نخلطو البنات، مرة مرة نضربو دوره، خاصنا ديما نخلطو، الحريره الا ما تخلطاتش كتلصق من تحت، كتحرق، كتجي زوينه. يلا البنات، انا رجعت البنات، راه الحريره نتاعي راه كنت كنحركها، خاصكم تحركوها ديما، كتحركوا vueltas y vueltas sin parar. شفتوا كيفاش؟ صافي، هي بدات طيب، صافي طابت casi كطاب، حيت نص ساعة ديال الطياب، صافي راه الفرينة كطيب. دابا غادي نديرو لها ديك الشعرية رقيقه. انا عندي، واللي بغا يدير الغليظة يدير، انا ما كتعجبنيش الغليظه، فيها كتعجبني فيها رقيقه. ندير واحد جوج معالق هكا كبار، واللي ما يبغيش هادشي يدير الروز، دير جوج معالق تاع الروز، واللي ما بغا يدير لها والو ما يدير لها والو. انا كنعطيكم الطريقة الاصيليه التقليدية اللي كنا كنديرو، كانوا كيديروا جدودنا هادي شحال، وكل واحد كيبقى يزيد فيها ينقص فيها، داكشي شغلكم، كل واحد وطيابو وعلى حسب المناطق. راه قلت لكم الحريره على حسب المناطق، وما قلت لكمش العافية خصها تكون مهيله باش ما تلصقلكمش من التحت وما تحرقش. Hay que bajar el fuego mínimo para que no se pegue, no se queme la harina, ¿vale? Es así. Ya está, con dos cucharas de fideos finos. Se puede usar también fideos gordos o dos cucharas de arroz, lo que queráis, al gusto. Yo he hecho dos cucharas de fideos finos porque me gusta, no me gusta lo gordo, fideos gordos. Así ya está, así 5 minutos o 3 ya está listo. Ya está el harira, sopa harira marroquí está lista. Porque los fideos se cocen rápido, no pasan 5 minutos, como son finos. Ya está, mover y mover, ya está hasta que pasa 5 minutos, chicos y chicas. البنات ويا الولاد، نحركو في 5 دقائق ديال الطياب، حيت دوك الساعة كيطيبوا 5 دقائق، كيطيبوا اصلا، كيكتبوها عندهم في البلاستيك، 5 دقائق كيطيبوا. شفتوا اللوين ما شاء الله، والحريره ما نقول لكمش، الريحة عاطيه الدار كامله. ايوا نتمنى تجربوها بالطريقة نتاعنا ديال الجهة الشرقية وتردوا عليا في commentaire. وصفه كتصلح في هذا البرد، كنشربوها في الليل لا ديروها للفطور ديال رمضان. الصوبا بلا حريره في المغرب راه ما كاين والو في الفطور. الحريره هي الطبق الملكي للمغاربه. سلام البنات، انا رجعت لكم. هي حريره نتاعي طابت هذاك مورا 5 دقائق، 5 minutos está preparada para consumir. شوفوا تبارك الله كيف جات. واعرة البنات، جربوها بطريقتي وما غتندموش عليها. بالصحة والراحه، نتلاقاو في الطبق النهائي ان شاء الله. شفتوا كيف جات؟ واعره. السلام البنات، هاني سربيت الاخر تاعي، صوبه حريره ولا الحريره المغربية الاصيله. شفتوا اللون تاعها كي كيجي واعر ما شاء الله. شوف هاد المعلقه، وتقدروا ديروا شوية ديال الحامض، انا ما لقيتش تسالى ليا، ولا الخل اللي بغا الحموضه، انا ما لقيتش في الثلاجه، مع تميرات مع بيضات مسلوقين والمتوفر شباكيه، ولا انا عندي دوك البريوات ولا غير تميرات، صافي بركه. شفتوا كيف جات؟ شوف اللحيمه ما شاء الله، الحمص كلشي طايب. شوف شوف اللون كي داير، التليفون ما عطاش حقه، واحد اللوين واعر ما شاء الله. نتمنى انكم تجربوها البنات، ما تنسوناش ب like وتعليق زوينين كيف ديما، partage مع الاهل والاحباب يصلكم كل جديد. شفتوا كيف جات؟ ما شاء الله، حريره واعره. نتمنى انكم تجربوها بهذه الطريقة وتردوا عليا في ال commentaire. بصحة وراحه، الفيديو قادم بحول الله.